انت بتعرفي قديش فكرة الارتباط صعبة، بس الطلاق بيكون أصعب منه بكتير. أنا بعرف واجبات الزوجة منيح، بس ما فيني بيع أهلي. زواجه الأول فشل وانتهى، وهلأ ابنك صار مطلق. بعد يلي صار امبارح، هذا الرد رح يدمركم. هلأ فيرات غصب عنه رح يتخلى عن طيبة قلبه. بس هالكف هو بداية حرب أبدية بيني وبينك يا أمانيتا. الحلقات الأخيرة، النصيب، من السبت إلى الخميس 11:00 مساء بتوقيت السعودية على زي ألوان.